أراقب الرحمن جل جلاله وتقدست. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، نحن على وشك أن ندخل في السنة الجديدة. عندنا الطلاب السنة الأولى بقسم الحفاظ، فنسألهم حول الاحتفال بالسنة الجديدة. أخ محمد رافع، ما رأيك عن الاحتفال بالسنة الجديدة؟ للأسف الشديد العدد الكبير من المسلمين يحتفل بقدوم السنة الجديدة متمسكا بتقاليد النصارى واليهود، والتشبه بهم أمر خطير، على أن هذا العمل يقودنا إلى التغافل عن مقصدنا وحياة الآخرة. فبدلا من أن نقلد النصارى واليهود ونحتفل كما هم يحتفلون، وعلينا أن نحاسب أنفسنا على العام المنصرم ونستدرك بقية الأيام قبل فوات الأوان. قد رؤي الموتى فسئلوا عن أحوالهم فقالوا: ندمنا على أمر عظيم، نعلم ولا نعمل، وأنتم تعملون ولا تعلمون. الأخ أنور شاه، ما رأيك حول الاستعداد للسنة الجديدة؟ علينا أن نزيد من أعمالنا الصالحة كلما نزداد في أعمالنا، وهذا هو حال المسلم، أنه تزداد أعماله الصالحة مع ازدياد العمر. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو: اللهم اجعل الحياة زيادة لي من كل خير، والموت راحة لي من كل شر. أخرجه مسلم. ثم هناك خرافات أخر يقوم بها كثير من الناس بمناسبة السنة الجديدة، من الألعاب النارية والتبريك والتهنئة للآخرين وإطلاق النيران، وهذا ما يمنعه العقل السليم والشرع معا. لذا أريدكم يا أعزة أن تتذكروا بانقضاء العام انقضاء الأعمار، وعندما ننتقل للعام الجديد علينا أن نتذكر للانتقال لدار القرار والآخرة. وقال الله تعالى: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. آمين.